ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. النهارده ان شاء الله هنعمل كيكه. المقادير: نص كوبايه لبن، نص كوبايه زيت، كوب الا ربع سكر، تمام، 2 بيضه وعليهم الفانيليا، عصره نص ليمونه، ودي بتخلي لونها فاتح كده وريحتها حلوه. كله بقى يتضرب كده في الخلاط. هنا في البوله دي كوب ونص دقيق، عليهم كيس بيكنج باودر. نصب بقى الخليط. تمام، حلو جدا. كيكة سهلة وجميلة، وهنعملها كده بشكل جديد وحلو. يعني شكلها بجد في الاخر هتبقى جميل قوي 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 ان شاء الله. نلم بقى كده. تمام، المقادير بسيطة وسهلة ومش معقدة خالص، وان شاء الله كلها تكون عندك في البيت. تمام، نقلب كويس كده في اتجاه واحد. حلو جدا، حلو جدا كده. تمام، هنا في البولة التانية دي انا حاطة معلقة كاكاو خام كبيرة. تمام، هنا انا كنت مسيحة مكعب كده شوكولاتة عشان يخلي كده الطعم احلى كمان، وده اختياري. نقلب بقى الخليط الشوكولاتة ده كويس جدا. حلو جدا اهو. تمام، اتمنى بجد ان انتوا تجربوها وتعجبكم ان شاء الله. هنا بقى انا جايبة صينية كده، هنعمل بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. الصينية دي يعني انا بعمل فيها المخبوزات، انا قلت اجرب فيها ايه الكيكة، تدي شكل كده جديد يعني. هنعملها بالشكل كده بالظبط. في الاخر بصراحة بيبقى الشكل جميل جدا. لو عملتها لضيوفك او لاولادك بجد هتعجبهم ان شاء الله. حلو جدا، والمقادير بسيطة وسهلة بإذن الله. حلو جدا. هنرجع بقى نحط عند الشوكولاتة، نحط فيه الخليط الأبيض، والعكس الخليط الأبيض نحط فيه خليط الشوكولاتة، زي ما انتوا شايفين كده بالظبط، لحد ما نخلص الكمية كلها. حلو جدا. نعمل بقى اي شكل كده عشوائي، اي حاجة بقى، اي شكل كده. في الاخر بجد بيطلع شكلها جميل قوي قوي، والطعم جميل جدا. ما بتاخدش وقت في الفرن، نص ساعة بالظبط. هنا انا مسيحة كده مكعب شوكولاتة. تمام اهو. وهنا برضو مكعب شوكولاتة اللي هي البيضة. نعملهم كده بقى كلهم مع بعض بشكل كده عشوائي. حلو قوي. الطبقة دي في الاخر هتمسك، طبقة الشوكولاتة دي هتمسك، وفي الاخر هتدي قرمشة كده، بجد بتبقى جميلة قوي. نقطعها بقى. حلو جدا. ده بقى الشكل النهائي بقى، شايفين عاملة ازاي؟ بجد ما شاء الله جميلة. اتمنى ان انتوا تجربوها.